بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. أود في هذا اللقاء إن شاء الله تعريف ما يعني ما تعني كلمة ترانسكوداج، بمعنى نقل الكود، نقل ترميز أو رمز، ونقصد به ترجمة حرفية لبعض الكلمات الأساسية واللي هي تكون تقنية بنسبة كبيرة جدا، وسنرى هذه الأمثلة في بعض المصطلحات من المقرر البكالوريا إن شاء الله. سأعطي المقابل في الوقت نفسه شرح مبسط لكلمة نقول ترانسكوداج اللي هو ترجمة حرفية، وتخص أرقاما كما تخص وحدات دي زونيتي دي نيميرو دي نومبر يعني أعداد، وتخص مثلا السنوات، يعني لا يمكن ترجمتها إلا بالأرقام مثلا أو بالوحدات اللي تتمثلها عالميا، c'est-à-dire dans le cas du système international universel des unités, que ce soit en physique, en maths, en géologie, en biologie, en chimie, etc. نبداو ان شاء الله بسانتاغم اللي هما كيتسماو لي سانتاغم تيرمينولوجيك ou bien les synapses. Il y a un petit si on veut si on veut on clarifie un petit peu la nuance, je veux dire la nuance فرق بسيط فيما بينهما، وسنرى من خلال الأمثلة اللي غنبداو إن شاء الله، مثل السانتاغم تيرمينولوجيك اللي معروف بسانتاغم مركب تيرمينولوجيك اصطلاحي أو مصطلحي، ممكن نسميه أيضا بمركب اصطلاحي. على سبيل المثال لي زوند سونور، اون دي اوند سونور اللي هي موجة صوتية. في هذه الحالة عندنا لوند اللي هي لو نون، le substantif et son adjectif direct sans aucune liaison، بمعنى النعت ديال الكلمة مباشرة، نقول موجة صوتية. هادو هما اللي كنسميوهم اللي كنترجموهم بالترجمة الحرفية. إلا بغينا نقولوا حتى لو كالك سانتاكسيك اللي هو من بين المبادئ ديال الترجمة لي برانسيب دو ترادكسيون. عندنا مثال آخر اللي هو سويت جيومتريك، متتالية هندسية. عندنا سوليسيون أكوز، محلول مائي. استجابة مناعتية، ريبونس إيمونيتير. مستقبل غشائي اللي هو لا ممبران ريسبتريس. السرعة الزاوية لا فيتاس أنغولار. المتتالية الحسابية لا سويت أريثميتيك. On peut parler d'autres exemples de mots composés. مثلا عندنا كلمة أبلويد، وتترجم في اللغة العربية بأكثر من كلمة. كنعرفوا بأن اللغة الفرنسية تخضع لما يسمى بالتركيب، كلمة مركبة لي مو كومبوزي سافون، ولكن ترجمتها تكون دائما بأكثر من كلمة أو كلمتين أو 3 كلمات. مثلا أبلويد كتعني أحادية الصيغة الصيغوية، ديبلويد كتعني ثنائية الصيغة الصيغوية. دونك هنا كاين ليتيليزاسيون اون فرونسي de ce qu'on appelle les préfixes du nombre qui veut dire 1, 2 ou 3, le cas de 10, tri, 8, etc. عندنا les cellules sexuelles, ce sont des خلايا جنسية. les cellules somatiques وتعني خلايا جسدية. des chromosomes homologues وتعني الصبغيات المتماثلة. هذا هو المثال اللي عندنا الآن. ان شاء الله غادي نبين الصور وحتى هما غادي يدخلوا في هذا، على اساس ان هذا لو ترانسكوداج كاين في زانفاريون سيمونتيك بالنسبه لو سانتاغم تيرمينولوجيك، بالنسبه ايضا لا سينابسي اللي غنشوفوها من بعد، وبالنسبه لي فرازيولوجي. سينابسي حين نتحدث عن sous forme d'un syntagme mais il y a une liaison entre les deux. مثلا كنقولوا على سبيل المثال في لي سينابسي سي اون فو بومب ا او، دونك كاين واحد لا بريبوزيسيون هنايا ما بين بومب وما بين او. هاد لا بريبوزيسيون هي اللي كتخلينا اننا نقولوا بلي كاين واحد سينابسي، يعني كاين واحد الوسيله ربط
وكاينه سينابس اللي كنعرفوها في البيولوجي على مستوى الجهاز العصبي. اون دي سينابس نقطة الاشتباك اللي كدوز منها السيالة العصبية من خلية إلى خلية أخرى، كتكون هذيك الوسيلة اللي فيها إفرازات كيميائية اللي معروف الدور ديالها. ونقول بومب أ أو بي بالنسبة للمضخة المائية، دونك هادي بور لا سينابسي. ليفي دو سير هو الاحتباس الحراري. بي أكوليس هذه أداة كتسمى ساق مزلاق. وكاينة أوند دو شوك دبدبة اصطدام. باغ دو فير قضيب من حديد. بيك دو غاز قنديل الغاز. في الحالات اللي هي شادة دونك لي كا بارتيكوليي on peut trouver l'expression d'un outil en physique ou en technologie en général par un mot spécial technique qui peut être sous forme d'un seul terme. هادو هما لي كاب بارتيكولي كنا نشوفوهم من بعد ان شاء الله، وغادي نصور لكم هاد الكلمات اللي قلت باش يبان لورتوغراف. دونك بور فوار لورتوغراف essayez de les prendre par cœur puisqu'en biologie, en chimie, en sciences en général, on n'accepte pas de termes qui s'écrit différemment de sa prononciation. Donc il faut bien l'écrire au juste. Voilà. شكرا والسلام.